بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين واخوانه من الانبياء والمرسلين السالفين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من تبعهم باحسان الى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد يقول جميع طلاب التكمين في الحديث للجامعة المدنية أنقرى محمد فور بأني بازار سلهد نروي المجلد الأول من الجامع الصحيح للإمام البخاري رحمه الله تعالى قراءة وإجازة عن أستاذنا الشيخ المحدث الجليل محي السنة قامع البدعة شيخ الحديث العلام المفتي مجيب الرحمن حفظه الله تعالى ورعاه قال حدثنا وأجازنا الشيخ عبد القيوم الجات جاميو قال حدثنا واجادنا شيخ العرب والعجم السيد حسين احمد المدني قال حدثنا واجادنا شيخ الهند محمود حسان الديوبندي حاوى ايضا قال الاستاذ المفتي مجيب الرحمن حصلت لي القراءه والاجازه والسماعه عن الشيخ العلام المفتي عبد الحنان الهبي غنجي قال حدثنا واجازنا الشيخ يوسف البنوري قال حدثنا واجازنا أنور الملة والدين الشاه أنور الكشميري قال حدثنا واجازنا شيخ الهند محمود حسان الديوبندي ونروي المجلد الثاني عن أستاذنا الشيخ العالم الفاضل الرباني الكامل الماهر في علم الظاهر والباطن شيخ الحديث العلام محمود الرحمن التالباني صانه الله تعالى عن الآفات والشرور قال حدثنا واجازنا الشيخ المفتي رحمة الله التالباني قال حدثنا واجازنا شيخ الإسلام والمسلمين السيد حسين أحمد المدني قال حدثنا واجازنا الشيخ محمود حسان الديوبندي وايضا حصلت لاستاذنا التالباني القراءه والاجازه والسماعة عن الشيخ العلام قطب الدين والشيخ العلام اسحاق رحمهما الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ يوسف البنوري قال حدثنا واجازنا انور المله والدين الشاه انور الكشميري قال حدثنا واجازنا أمير المجاهدين شيخ الهند محمود حسان الديوبندي ونروي المجلد الثاني أيضا عن رئيس الجامعة مصلح الأمة قامع البدعة جامع المعقول والمنقول مفكر الإسلام صدر جمعية علماء الإسلام مولانا وأولانا الشيخ ضياء الدين أطال الله بقاه فينا قال حدثنا واجازنا الشيخ عبد القيوم الجات جامي قال حدثنا واجازنا زين المله والدين السيد حسين احمد المدني قال حدثنا واجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حصلتني السماعه والقراءه والاجازه عن حجه الاسلام قاسم العلوم والخيرات قاسم النانوطوي وعن حجه الخلف والسلف فقيه النفس رشيد احمد الجنجوهي كلاهما يقولان حدثنا واجادنا الشيخ عبد الغني المجددي عن الشهير في الافاق الشاه اسحاق الدهلوي ثم المكي قال حدثنا وأجازنا العارف بالله الشاه عبد العزيز المحدث الدهلوي وهو عن إمام لئمة مرجع الأسانيد في الهند قطب الدين أحمد المدعوي بالشاه ولي الله المحدث الدهلوي الحنفي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن والده المحترم الشيخ إبراهيم بن الحسن الكردي المدني قال حدثنا واجازنا السيد احمد بن محمد القشاشي قال حدثنا واجازنا احمد بن عبد القدوس الشناوي ثم المدني قال حدثنا واجازنا شمس الدين محمد بن احمد الرملي قال حدثنا واجازنا ابو يحيى زين الدين زكني بن محمد الانصاري قال حدثنا واجازنا الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني، قال حدثنا وأجازنا زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي الشامي، قال حدثنا وأجازنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب بن الحجار الدمشقي، قال حدثنا وأجازنا سراج الدين حسين بن المبارك الزبيدي، قال حدثنا وأجازنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى الحروي قال حدثنا وأجازنا أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي قال حدثنا وأجازنا أبو محمد عبد الله بن أحمد السرخسي قال حدثنا وأجازنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا وأجازنا الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمهم الله تعالى رحمة واسعة، اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وفيوضهم أجمعين آمين يا رب العالمين. قال الشيخ الإمام في آخر صحيحه: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط يوم القيامة. وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزنوا، وقال مجاهد رحمه الله تعالى: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال: القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. به قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عماره بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم انه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين